السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا les événements principaux du chapitre 4. شفنا déjà 4 vidéos. La première vidéo qui قدم لي la boîte à merveille, les personnages au résumé. شفنا deuxième vidéo qui قدم لي les personnages لان مهم ضروري خاصك تعرف les personnages عاد ممكن تقرا l'histoire باش كيسهل عليك انك تفهم فاش تقرا شي شخصيه كتعرف العلاقه ديالو بشخصيات اخرين. وشفنا من بعد فيديو على شابيتر 2 شابيتر 3. دابا غندوزو شابيتر 4 وغنشوفوا اهم الاحداث اللي كاينه في هذا الشابيتر. Alors, le chapitre commence dans les premiers jours du printemps. Donc, الأيام الأولى لفصل الربيع. في chapitre 1, 2 et 3 كان لو ناراتور كيتكلم لنا على فصل الشتاء، يعني احداث وقعوا في فصل الشتاء pendant l'hiver. Maintenant, c'est le printemps. Donc, dans les premiers jours du printemps, le narrateur et sa mère, le narrateur, comment s'appelle le narrateur? Le narrateur, c'est Sidi Mohamed, un enfant de 6 ans, de 6 ans, et sa mère, Lalla Zubida, vont rendre visite à Lalla Aisha. غيزوروا لالا عيشة. شنو هي لالا عيشة؟ اللي هي لامي دو سيلس، يعني الصديقة ديال لالا زبيدة. دونك سيدي محمد غيمشي مع الأم ديالو عند لالا عيشة. لي دو فام، شنو هاد لي دو فام؟ لي دو فام اللي هما لالا زبيدة ولالا عيشة passent leur temps غيدوزو الوقت ديالهم à parler de leurs voisins. غيدوزو الوقت كيتكلموا على الجرس ديالهم. هنايا سيدي محمد غيستغرب لانه غادي يسمع على اول مره في حياته الام ديالو لاله زبيده غتكلم على الجرس ديالها. فاطمه بالزيويه ورحمه بطريقه ايجابيه غتكلم على الجمال ديالهم وغتوصف الجمال ديالهم اللي كيبان ليها هو انها جمال باهر. يعني هذه اول مره لنا قلنا غيكون مستغرب لان اول مره ام ديالو كتكلم بطريقه ايجابيه على الجرس ديالها. محمد بيان سيدي محمد جو افيك لي زونفون دي فوازان. دونك في الدار ديال لاله عيشه سيدي محمد غيطلع لا تيراس للسطح وغيلعب مع الدراري الصغار ديال الجيران ديال لاله عيشه. en inventant des scènes de ménage et de mariage. غيلعبوا هذاك اللعبه ديال عروس وعروسه. دونك عريس وعروسه باردون. دونك هنا لي جو se termine dans la dispute. اللعب غيتسالى دون لا ديسبوت، غيتسالى مدبزه. غيكونوا كيلعبوا الدراري الصغار، غيجي واحد الدري صغير اخر غيهز التراب وغيرمي على الوجه ديال ديك البنت اللي دايره الدور ديال العروسه. لو روتور دو سون ماري. دونك لو ماري دو لاله عيشه فاش جا الراجل ديال لاله عيشه اللي هو مولاي العربي. دونك مولاي العربي هو لو ماري دو لاله عيشه. قلنا خاصنا نكونوا عارفين لي بيرسوناج مزيان. دونك مولاي العربي لو ماري دو لاله عيشه اللي هو بابوشي كيصنع البلاغي والشرابل. بلونج لاله عيشه دون لونغواس. دونك لاله زبيده مع لاله عيشه جالسين في الدار كيتعاودوا. جا مولاي العربي غيهضر مع مراتو لاله عيشه وهذا الحديث ديالو معها غيخليها في لونغواس، في القلق وفي الحزن الشديد. علاش؟ كار سون ماري لان الزوج ديالها اللي هو مولاي العربي لوي راكونت سون بروبليم غيعاود لها المشكل ديالو افيك سون اسوسي عبد القادر مع الشريك ديالو عبد القادر. دونك مولاي العربي اللي هو لو ماري دو لاله عيشه عنده ان اسوسي واحد الشريك اللي هو عبد القادر وعنده معاه واحد المشكل. وفاش غيجي مولاي العربي غيعاود المشكل اللي عنده مع عبد القادر الشريك ديالو، هذا غادي يحزن لاله عيشه كي فو ليسكروكي. دونك هذا عبد القادر بغى ينصب على مولاي العربي. مولاي العربي دخلو معاه شريك في المحل ديالو في الورشه ديالو. هذا عبد القادر شنو بغى يدير؟ بغى يهرف ليه على كما كنقولوا على هاد الورشه. يعني ادعى انه شريك معاه في الورشه، هو ماشي شريك، هو غير كان خدام ومولاي العربي هو اللي دخلوا مع شريك باش يربح حتى هو مزيان ديال الفلوس. ولكن مكار الخير غيدعي ان هذيك الورشه راه عنده فيها النص وانه مولاي العربي ما كيتسلي والو. لاله عيشه راكونت سو بروبليم ا لاله زبيده. لاله عيشه غتعاود هذا المشكل لاله زبيده اي بار دان باشا. وفي الحديث ديالهم بيناتهم سيدي محمد غيسمع هذه الكلمه ديال باشا، وهاد الكلمه غادي يبقى يفكر فيها، يبقى يقول واش الباشا هو داك الناس اللي داك الشخص اللي كيخلع الناس وعنده سلطه اتتا. سودان elle se met à pleurer. فاش اسم بقات كتبكي لاله عيشه et la mère la console.
ولا لا زبيده غتحاول تواسي الصديقه ديالها لاله عيشه. هنا في هذا المشهد سيدي محمد غيجي يضحك فاش غيشوف لاله عيشه كتبكي وماما كتواسيها، يعني ولا لا عيشه كبيره على لاله زبيده، وشاف داك المشهد ان ماما اللي هي صغيره اللي عندها 22 عندها 22 عام كتواسي مرا كبيره، جا الضحك وهو يخرج بقى جالس في الدروج. à la tombée de la nuit فاش غادي تحت الظلام في الليل، دونك لاله زبيده ولا لاله عيشه جالسين في الدار غيجي الليل، شنو غيوقع؟ لو بير معلم عبد السلام فيان شارشي لو ناراتور اي سا مير، غيجي مولاي معلم عبد السلام غيدي مراتو وسيدي محمد للدار يرجعهم للدار. لو جور سويفون في اليوم الموالي لو فوندردي اللي هو كان الجمعه، لا مير ريفيل او بير لا كوز دو شاغران، لو شاغران هو الحزن، لا كوز سبب. لاله زبيده غتحكي لراجلها معلم عبد السلام القصه والمشكل اللي واقع ما بين مولاي العربي وعبد القادر الشريك ديالو. خاصنا نعرفوا واحد الخاصيه في لابواطا ميرفي، ان اي حدث وقع بالنهار لاله زبيده في الليل كتعاود لراجلها، ولكن هذاك النهار علاش ما عاودت ليش بالليل؟ لانه حيت جايين من عند لاله عيشه كانوا عيانين، دونك خلات حتى النهار الاخر في الغدا في الجمعه فاش كيجي يتغدى معلم عبد السلام وغتعاود ليه على المشكل اللي ما بين مولاي العربي لو ماري دو لاله عيشه اي سون اسوسيي عبد القادر. وغيشرحوا لينا سون ماري الراجل ديال لاله عيشه اللي هو مولاي العربي سي ديسبوتي دابز تخاصم افيك سون اسوسيي مع الشريك ديالو. حاولوا انكم نتوما تعقلوا على ليستوار ولي زيفينمون بالفرونسي، انا كنحاول نشرح بالعربيه ولكن نتوما حاولوا تحفظوا وتحاولوا تدربوا انكم تعقلوا على لي زيفينمون بالفرونسي. مالغري سي بلانت رغم الشكوى ديالو الدعوه اللي رفعها هذا مولاي العربي، لا فيكتيم نا بو فير جوستيس ما قدرش ياخذ حقه. بيغ انكور الاسوأ من ذلك سي لاغناكور النصاب عبد القادر كي اوبتوني غان دو كوز، عبد القادر هو اللي غيربح القضيه. حنا غنشوفوا من بعد ان مولاي العربي غيمشي للمحل ديالو ولاله عيشه غتحاول تبيع الذهب ديالها وتبيع شحال من حاجه باش انها تعاونوا يدير ورشه اخرى يدير محل اخر باش يعاود يكمل الخدمه ديالو. Alors, le narrateur est surtout في شحال من باساج غنشوفوا ان لو ناراتور est surtout occupé مشغول باش كيكون مشغول بزاف د الاوقات par sa boîte à merveille، ديك العلبه اللي عنده. سيدي محمد عنده علبه عاديه فيها اشياء عاديه ولكن بالنسبه ليه راه عندها قيمه كبيره، لان بفضلها فاش كيكون في حاله ديال الحزن شنو كيدير؟ ياخذ هذوك الاشياء وكيحاول يتخيل عوالم مختلفه، مملكات امراء، وكيمشي لذاك العالم ديال الخيال اللي عزيز عليه. حنا شفنا في شابيتر 1 لان لوغاتور كيميل لهذا الخيال والحلم كي لوي بيرمي ديشابي اللي كتسمح ليه هاد لابواط كتمكن انه يهرب او زونكسيتي دو لا في، من هاد الوساوس والهموم والقلق ديال الحياه. مي il y a aussi les récits de l'épicier عبد الله، ولكن كاين قصص les récits de l'épicier عبد الله مول الحانوت وبيان البقال عبد الله. دونك هذا عبد الله لو ناراتور ما عمرو شافو، ولكن شكون اللي كيعاود ليه القصص ديال عبد الله؟ هو باه معلم عبد السلام. دونك معلم عبد السلام كيعاود لسيدي محمد القصص اللي حكاهم عبد الله ليبيسيي. ها هو قلنا لو ناراتور واحد سوفونير واحد ذكرى باغ اون سواري ديفير، لو ناراتور قالنا واحد النهار في فصل الشتاء كيعاودنا على شي ذكرى شنو وقع. لو بير راكونت ا سا فام ليستوار d'عبد الله. لو ناراتور يعاود لنا فاش الليله الاب ديالو معلم عبد السلام غيدوز ليله كامله كيعاود لاله زبيده على القصه ديال هاد عبد الله اي دو سي ريسي والقصص ديالو. ليبيسيي هاد مول الحانوت كي est un homme énigmatique، on dit énigmatique ou bien mystérieux، يعني شخصيه غامضه ولا شخص غامض. علاش غامض؟ لانه السيد عنده حانوت بقال ما كيبيعش بزاف، داكشي اللي كيبيع السلعه اللي عنده سنين وما تباعت ليش. يعني كيفاش هذا السيد كيعيش وكيعاود قصص حتى واحد ما كيعرف هاد القصص والقصص ديالو ما كيتقاداوش. وبعض الناس كيقولوا انه راه رجل متدين ورجل صالح، وبعض الناس كيقولوا انه غير منافق كذاب. ها هو عندنا ا بو دو كليون مي بوكو دامي، عنده زبناء قلال مي بوكو دامي اصدقاء كثار.
il a aussi des ennemis ولكن عنده أيضا les ennemis اللي هما الأعداء qui cherchent à lui nuire et qui يحاولوا يسيئوا ليه. Il suscite tantôt l'antipathie des uns tantôt la sympathie des autres. مرة يثير l'antipathie العداوة ديال البعض tantôt la sympathie اللطافة ديال البعض، يعني وحدين كيبغيوه ووحدين اخرين كيكرهوه وكيتكلموا فيه بحاجة قبيحة. Une fois يعني واحد المرة، هذا الشيء شكون يعاود هذا الشيء؟ هو المعلم عبد السلام عاودوا لالا زبيدة مراتو وكان سيدي محمد حاضر. Une fois deux hommes جوج ديال الرجال عبد النبي الحبيب. شنو قال هذا عبد النبي والحبيب؟ عبد النبي هو واحد العدو ديال عبد الله والحبيب الصديق ديالو. حنا نشوفوا الحبيب تعقل على الحبيب، حبيب عبد الله يعني كيدافع على عبد الله. هذا الحبيب كيعتقد ان عبد الله واحد الرجل متدين وواحد الولي ديال الله، اما عبد النبي فكيعتقد انه غير كذاب ومنافق. سو ديسبوت دونك هاد لي دو سو ديسبوت، هنا خاصنا نزيدو او ان تي. دونك عبد النبي الحبيب سو ديسبوت كار لو بروميير لان الاول اللي هو عبد النبي كالومني. كالومني هاد لو فيرب الفرونسي كالومني هي تقول شي حاجه قبيحه على شي شخص، تهمو بشي حوايج قباح كتسمى كالومني. ليبيسي كيتهم عبد الله باشياء قبيحه. alors que le second في حين ان الثاني اللي هو الحبيب soutient qu'il est un saint. الانسان هو ولي، كيعتقد انه ولي. وهاد جوج الناس غيدابزو غيتشادوا باليدين بسبب ديال عبد الله. غينتهي هاد الشابيتر 4 بهاد القصه ديال عبد الله، وان شاء الله في لا فيديو اللي ماجي غنتكلموا على ونشوفوا لي زيفينمون برينسيبال، نشوفوا لي زيفينمون ديال شابيتر 5. اللي باقي ما تفرجش في لي زوتر فيديو يدخل يتفرج لي فيديو من الاول ديال لا بريزونطاسيون دو لوفر، فيديو على لي بيرسوناج، فيديو على شابيتر 1، فيديو على شابيتر 2، فيديو على شابيتر 3، وهذا اليوم فيديو على شابيتر 4. كاينين دوطخ فيديو ديال لي فيغور دو ستيل، دونك حاولوا تقراو هذا الشيء من الاول لي فيغور دو ستيل باش ما يتراكموش عليكم، لانكم خاصكم تقراو واحد 12 ولا 13 فيغور دو ستيل بسلامه، وكنتمنى التوفيق للجميع. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.